اهلا بكم مشاهدينا وحلقه جديده وبرنامجكم مع الناس، برنامج مع الناس ولكل الناس بنتكلم عن كل حاجه تخص الناس بمجتمعنا وبجميع فئاتها. اهم حاجه وشعارنا الرئيسي في البرنامج هي المعلومه موثقه ومن مصدر معلوم. نطلع فاصل وفقره الاخبار وبرنامجكم مع الناس. اسألوا كل الناس من هم أجدع ناس، هم المصريين يا أرض أطيب ناس، كل اكتفى وإحساس حفظة رب العالمين. اسألوا كل الناس من هم أجدع ناس، هم المصريين يا أرض أطيب ناس، كل اكتفى وإحساس حفظة رب العالمين. مين أحن قلب لينا هو حب حبيبتي مصر، مين يسعد مين قلوبنا يا ست الكل مصر، مين اللي جنب منا مش هتبقى إلا مصر. مين أحن قلب لينا هو حب حبيبتي مصر، مين يسعد طب قلوبنا هي ست الكل مصر، مين اللي جنب منا مصر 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 مصر. ورجعنا لكم فقره الاخبار مع الناس. معايا اول خبر بيقول تنفيذ مبادره العنايه بصحه التلاميذ بالمرحله الابتدائيه والكشف المبكر عن امراض سوء التغذيه والانيميا بالمدارس والمعاهد الازهريه. مبادره حتى الان تستهدف الريف والحضر، ويتم ادخال بيانات الاطفال ضمن قاعده الكترونيه تضاف على كارت خاص بالتلميذ، وتتم متابعته وتقديم العلاج ليه ان امكن او اذا كان محتاج. وتعقيبا على الموضوع دوت برضو معانا مداخله هاتفيه، وهو الدكتور صبحي محسن استاذ علوم الاغذيه والمشرف العام على مشروع الخدمي للتغذيه المدرسيه بوزاره الزراعه، وهنفهم منه اكتر عن مشروع التنميه والتغذيه الخاصه بتلاميذنا. اهلا وسهلا بك يا دكتور. اهلا، السلام عليكم. السلام عليكم. حضرتك احنا بنتكلم عن دلوقتي مشروع التغذيه المدرسيه الخاصه بالطلاب وبرضو تحصينهم ضد الامراض الخاصه بسوء التغذيه. اتفضل. هو طبعا نتيجه لسوء التغذيه لطلاب المدارس او بعض طلاب المدارس، وكانت تكليفات معالي رئيس الجمهوريه ان احنا نعمل وجبه مدرسيه. هذه الوجبه نحاول بها نأخر من ظهور هذه الحالات. معالي رئيس الجمهوريه ادى تكليفات لمجموعه الوزاريه من وزاره الزراعه، وزاره التربيه والتعليم، وزاره الصحه، وزارة المالية، كل دول جهاز مشروعات الخدمة الوطنية، كل دول عشان يشاركوا في تقديم أو عمل وجبة مدرسية. هذه الوجبة تحتوي على مجموعة من المغذيات اللي تساعد في تأخير هذه الحالات عشان الحالة ما تزيدش أكتر من كده. تمام. وبالتالي بنعمل وجبات. هذه الوجبات ما بين مسؤولين وزارة الصحة هم اللي بيحطوا المقننات الغذائيه ليها، ازاي نحط فيتامينز واملاح معدنيه، عشان هذه الفيتامينات والاملاح المعدنيه هي اللي بتاخر من هذه الحاله. تمام. بجانب المكونات الكبرى، البروتين والكربوهيدرات والطاقه والدهون اللي موجوده فيها، عشان عندنا نسبه عاليه من حالات سوء التغذيه الانيميا والتقزم والاوبيسيتي او زياده السمنه المفرطه اللي موجوده بين التلاميذ. تمام. دكتور صبحي محسن، اشكرك جدا يا فندم على المداخله دي. شكرا جدا يا فندم. الخبر الثاني موجود معانا، وهو بيتكلم المره دي عن البيئه. الخبر الاولاني كان عن الصحه والخبر الثاني عن البيئه، الاثنين انا شايف انهم متصلين ببعض. الخبر بيقول اجراءات تتم الحفاظ على صحه المواطن، وهذه المره مع متابعه وزاره البيئه الاجراءات اللي اتخذت لمواجهه نوبات تلوث الهواء الحاده بالقاهره الكبرى والدلتا، والوقوف على مسببات والتعامل معها فورا من خلال وحدات قياس تلوث الهواء.
وهنا ننقل للمواطن أهمية التعامل مع الظواهر وفهمها، يعني هو أهمية التعامل ولازم يكون فاهم الظواهر دي بتتم عن طريق إيه وليه، ويكون الوعي بتداعياتها أو مشاكلها اللي بيحصل بعد كده، ودور المواطن نفسه في منعها والوقوف على حدة تلوث الهواء. الخبر الثالث وهو من الغربية. زملائنا في القناة 6 تابعونا بافتتاحات مشروعات تخدم أهلنا في مركز الصنطة، شملت مكتب للتموين وخدمات البطاقة التموينية بالإضافة إلى ملاعب رياضية ومشروع صرف الصحي ومعهد تعليمي والمزيد من خلال الفيديو ده. محافظ الغربية يفتتح 5 مشروعات لخدمة أهالي مركز الصنطة. افتتاح محطة صرف صحي، مكتب تموين، ملعب، مسجد ومعهد أزهري بقرى الصنطة. افتتح الدكتور طارق رحمي محافظ الغربية صباح اليوم 5 مشروعات خدمية بمركز الصنطة بقرى شبرقاس، كفر كلا الباب، ميت ميمون والجميزة. بدأت الافتتاحات بافتتاح مكتب تموين شبرقاس المطور والذي يوفر العديد من الخدمات، كما افتتح المحافظ الملعب الخماسي بمركز شباب كفر كلا الباب. ورجعنا لكم ومعايا فقرة المشروعات مع الناس. المشروع هيكون هيئة المجتمعات العمرانية تفوز بجائزة الأمم المتحدة للمستوطنات البشرية سنة 2021 من بين 170 مشروع اترشحوا في مجال التطوير العمراني على مستوى العالم، والذي يعتمد على توفير إسكان اجتماعي بأسعار مناسبة ويشجع على التمسك الاجتماعي بعد أن تم تشييد 24 مدينة جديدة.
نطلع فاصل وفقره بريد مع الناس، وعلى طول على الاستوديو بتاعنا وضيفنا النهارده في برنامجكم مع الناس. بنتكلم عن مشكله الدراسه عن قرب وعن بعد. انا الاول كدراسه اللي هو عايز توجه رسالتك لمين؟ لوزير التربيه والتعليم. تمام. الاونلاين ما كانش يعني دلوقتي كنا في فتره كورونا كنا بندرس الاونلاين ما كنتش شايف ان هو الافضل. احنا مستوانا يعني مثلا زي ما ذكرت اللي هو متراجع، ما كناش الافضل فيه، ما كانش فيه احتكاك عملي بالكليه اللي انا فيها كعمل. ما حسيناش دلوقتي فيها، السنه عدت ما كانش فيها تقدم. مثلا رجعنا دلوقتي بقى في حضور. الحضور ده شيء يعني كويس، انا فعلا بفهم فيه كل حاجه، بعرف اسال، بعرف يعني اللي هو كل حاجه بتخصني عن كليتي، عشان بعد كده اما اتخرج اكون عارفها. يعني ان هو كان افضل، لكن الاونلاين ما كنتش شايف ان هو الافضل. بس يعني ده حاليا. ورجعنا لكم وبرنامجكم مع الناس، ونبدا حلقتي مع ضيفي الدكتور هاني الشاعر، المدير الاقليمي لغرب اسيا ومقرر اللجنه الاقليميه بالاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه. اهلا وسهلا بك يا فندم. اهلا وسهلا بك. ايه هو كلمه الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه والبيئه؟ الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه هو اكبر منظمه بيئيه، وانشئت سنه 48 باعازم من الامم المتحده ومنظمه اليونسكو للخروج بره البيروقراطيه الحكوميه والحفاظ على الطبيعه والانقراض بعض الانواع اللي بقت مهدده بالانقراض من تحت التأثيرات السلبية في العالم كله، مش في العالم مصر كله. بس. المنظمة دي مقرها سويسرا، وفي مكاتب على مستوى العالم. مصر عضوة في الاتحاد الدولي لحماية الطبيعة. المنظمة فريدة من نوعها، بيضم في عضويتها حكومات، منظمات أهلية، منظمات غير حكومية. فهو اتحاد بيجتمع كل 4 سنين يحط السياسات ويطبقها على الأرض. يعني زحف الشواطئ وزيادة منسوب مستوى البحر على مستوى العالم. ويعني هنا في مصر بدأت الحكومة تاخد إجراءات على الشواطئ فيما يخص هذا الموضوع. في كمان حصل في دول قريبة مننا جدا فيضانات وسيول. ده حقيقة. والتلج اللي نزل في وسط أفريقيا دي ما بتحصلش. مظبوط. يعني في دولة الأردن اللي هو مقر الاتحاد الدولي لحماية الطبيعة، من سنتين كان في فيضان أدى لوفاة طلاب مدارس حوالي 30 واحد. واول مره برضو المنطقه العربيه تتضرب باعصار شهيد. فبالتالي ما بقاش الموضوع هزار يحتمل ولا التاخر. فموضوع التغيرات المناخيه دلوقتي حتى صندوق المناخ الاخضر اللي كل العالم بقى يبتدي يتكلم عنه، بقى فيه مشاريع بالملايين لمجابهه هذه التغيرات المناخيه. عشان نجابه الموضوع ده لازم نفهم الاول، ولازم نحط في بالنا ان الموضوع ما بقاش موضوع يا نعمله او ما نعملوش. ده لازم يتعمل. ده لازم يتعمل بالظبط، ولازم يبقى موجود في سياساتنا وفي توعيتنا لاطفالنا وفي مناهجنا الدراسيه على اساس نقدر نجاوبه. طيب عن الاختيار مصر عن الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه، مصر تنفيذ مشروع تنميه المراعي. نعم. تمام. انا عارف ان في مراعي موجوده في مصر، واعتقد ان هي موجوده في سيناء والكلام ده كله، بس عايزك تدينا فكره اكتر عنها. يعني احنا كنا في يومين فاتوا في مشروع كبير بين مصر والاردن لتنميه المراعي. بنحاول نعمل مشروع في الاتحاد الدولي، الاثنين اعضاء عندنا في الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه، فبتمويل من صندوق البيئه العالمي عملنا مشروع بين الدولتين بتكلفه حوالي 3 مليون. ببساطه بنحاول نجابه التغيرات المناخيه بدري. كتير مننا المجتمعات سواء في سيناء او مطروح بقى موضوع المراعي بقى بالنسبه لهم حاجه بتاثر على حياتهم اليوميه. طبعا. فتاثر البيئات دي وانقراض النباتات اللي بتتغذى عليها الحيوانات والتاثير السلبي للانسان على البيئات دي سواء بمشاريع صناعيه او بمشاريع سياحيه ادى ان المراعي دي في حاله تدهور شديد. فبالتالي المشروع ده اللي موجود حاليا بدعم من السيد المحافظ عملنا صندوق دوار، والاول مره الحكومه المصريه، يعني دي ما حصلتش في كل مشاريع الاتحاد، بتساهم بكاش كونتريبيوشن او ضخ اموال مباشره مع التمويل اللي جاي من بره لمجابهه وزياده وتحسين المراعي. طبعا ان انا لما احسن المراعي دي هتؤثر بالايجاب على طبعا المجتمعات المحليه طبعا وزياده الماشيه او الحلال زي ما بيقولوا بتاعهم. صحيح. ان هم يقدر يعمل لهم دخل. كمان في المشروع ده
حاولنا انه يكون في حاجه ما يسمى بمشاريع صغيره، يعني في حوالي $500,000 مرصوده عشان لمشاريع تسند مع المشروع الرئيسي الكبير. عشان تسند مع المشروع الرئيسي الكبير. فال$500,000 دول بين الدولتين بيحاولوا يعملوا مشاريع صغيره يستفيد منها المجتمعات دي، بس بترجع تاني في الصندوق الدوار اللي انشأته محافظه مطروح بهدف ان هو الراعي او المربي الماشيه بياخد القرض ده بينمي ماشيته وبينمي مراعيه، وبعدين يرجع راس المال من غير تابع، بحيث ان الموضوع ده شغل وين وين سيتويشن. بالظبط، انا كسبان وهو كسبان. حاولنا نستفيد من 50 سنه خبره في مركز بحوث الصحراء وخبرات متراكمه في الاردن، تطبيق على الارض، ان هم يتبادلوا الخبرات بينهم وبين بعض. يعني بما معنى ان احنا بنستفيد من خبرات تطبيق على الارض وبحوث صحيح، ونطلع تشريعات خاصه بالمراعي والمجتمعات المحليه. طيب استاذنك فاصل ونرجع تاني سريعا، فاصل ونرجع تاني مع الدكتور. راح في اي مكان، مش بس المحميه الطبيعيه، بقى عنده اعتقاد جواه ان دي مش بتاعتنا بس، بتاعتنا وبتاعت عيالنا، وان دي جزء من تراثنا وجزء من يعني ممتلكاتنا الشخصيه هنحافظ عليها كاننا بنحافظ على بيوتنا. لازم يكون في وعي طبعا بالنسبه للناس انها تحافظ على البيئه، ولازم يكون في تعليمات وارشادات طبعا في كل مكان عشان الناس تقدر تستوعب حاجه زي كده. طبعا المفروض نحافظ على البيئه بتاعتنا، ما نرميش في النيل حاجه، نحافظ ان دي بلدنا، فاحنا لو ما حافظناش عليها مين هيحافظ عليها؟ احنا لازم نحافظ على البيئه بتاعتنا، حتى الشواطئ والبحر نحافظ عليه عشان خاطر السياحه، اول ما بتيجي مصر يبقى يلاقوا شيء طبيعي، مناظر طبيعيه، حاجات فوق الوصف الواحد يبقى مبسوط بيها كمواطن مصري. اول ما السياح يجوا ويشوفوا من المناظر الطبيعيه ديت يشكرهم فيها. هو جميل جدا اللي احنا لازم نحافظ على البيئه الطبيعيه، خصوصا الاضرار كبيره جدا بتحصل للثروه السمكيه من المواد البلاستيكيه اللي موجوده في الشواطئ. رجعنا تاني مع الدكتور. دكتور، الاتحاد اكيد ما بيشتغلش لوحده. لا، وفي اكيد تعاون بينه وبين زي ما سيادتك قلت في اول الحلقه خالص مختلف الانواع من وزارات وهيئات والكلام ده كله. ايه اكتر الادوار الرئيسيه مع الاتحاد عشان تفعيل الموضوع ده على الارض؟ احنا يمكن كنت في لقاء النهارده مع معالي رئيس جهاز شؤون البيئه المصري بهدف تفعيل دور الاتحاد الدولي لحمايه الطبيعه في مصر. زي ما قلت لحضرتك احنا مصر دولة عضو في الاتحاد الدولي ودولة مؤثرة جدا في الإقليم من النواحي البيئية. صحيح. وتقود الإقليم. تمام. خليني أكون واضح، تقود الإقليم. بس كمان عشان نفعل ده أكتر ونحسنه أكتر احنا محتاجين زيادة توعية بدور الاتحاد. بينضم لعضوية الاتحاد ده كل المؤسسات اللي بتعمل في مجال البيئة. عندنا زيادة عن حوالي 17,000 عالم على مستوى العالم منضمين لعضوية الاتحاد. في الإقليم عندنا زيادة عن 82 عضو منضمين، مؤسسات منضمين لعضوية الاتحاد، منهم حكومات، والحكومة الأردنية، الحكومة المصرية، الحكومة العراقية، يعني دول كتير في الإقليم، حوالي 7 دول من الدول الموجودة في الإقليم منضمين لعضوية الاتحاد، وبنطمع للمزيد. عشان يترجم ده على الأرض محتاجين إن السياسات تتوحد، الاستراتيجيات ما تبقاش استراتيجيات على الرفوف، تنفيذ على الأرض. تنفيذ على الأرض. وده أنا شايف مصر بتتحرك فيه بقوة حاليا. محتاجين ان الفكر يبقى واحد لمجابهه تاني التغيرات المناخيه اللي حضرتك قلت عليها، لان موضوع التنوع الحيوي، موضوع البيئات اللي بتفقد، موضوع النظم البيئيه اللي بتاثر على حياه الانسان، كلها مرتبطه بالتغيرات المناخيه طبعا اللي هتحصل طبعا. فبالتالي انا محتاج ان انا اوحد سياساتي سواء على مستوى المحافظات، وبطلع كمان على مستوى الدول، وكمان بطلع على مستوى الاقليم والعالم. ان انا دلوقتي عندي استراتيجيه دوليه تبناها الاتحاد الدولي، والاستراتيجيه دي طلعت من الدول، ما طلعتش من الاتحاد نفسه. يعني كل الدول كانوا موجودين متفقين. فبالتالي انا بقى ينقصني التطبيق على الارض. عشان اطبق على الارض محتاج ان انا كل الدول تعمل يدا بيد مع بعضيها، وفي نفس الوقت مع الاتحاد ان هي تطبق الاستراتيجيه دي مانثلي مش سنوي. انا لسه كنت اسال حضرتك دلوقتي عشان كنت قلت لي ان اجتماع كل 4 سنين. وفي التغيرات الرهيبه اللي احنا فيها دي الشهر بيفرق. الشهر بيفرق بالظبط. يعني طيب. انا بقول لحضرتك ان احنا عندنا استراتيجيه في الاقليم منبثقه من الاستراتيجيات دي، بنحاول نطبقها مانثلي.
في نفس الوقت انت محتاج لابد ان الدول تاخد دورها وان هي توفر حاجات بديله. بمعنى اذا كان في صيد جائر مثلا، انا ادي مثل هو بسيط، ان انا اوفر له حرف بديله، صحيح، ان انا اوفر له منح صغيره، وده اللي الاتحاد بيسعى عليه. الاتحاد لا يهدف الى الربح تماما، فبالتالي انا لازم سياساتي واستراتيجياتي تكون واقعيه ومؤثره وليها اهداف. الهدف الاخير لازم يكون الانسان. دي انا يعني قريتها في مدرستين، ناس بتحافظ على البيئه الحيوانات والنباتات ومش مهتميه بالانسان. الانسان هو الاصل. واعتقد مصر لازم يحصل فيها دوت، لان مصر الايكو سيستم بتاعها 3 مناطق، بحر المتوسط، منطقه الصحراء في افريقيا والبحر الاحمر، فده تداخل طبيعي. بالظبط. فلازم يكون انا هدفي في الاخر رفاهيه الانسان، والصوره اللي ورا حضرتك دي واسم البرنامج مع الناس اعتقد ان هو اكبر دليل على ذلك. انا مع الناس، انا بتكلم، انا بحاول احافظ على البيئه والنباتات والحيوانات عشان رفاهيه الانسان. ليكوا دور في السوشيال ميديا، لانه دوت منصه رئيسيه جدا للدول انها تخاطب الناس الثانيه، واحيانا دول بتخاطب دول. بالظبط. يعني في دول بتخاطب دول عن طريق السوشيال ميديا. يعني احنا عندنا برضو الويب سايت بتاعت IUCN والسوشيال ميديا من اكبر السوشيال ميديا الخاصه بالبيئه. لو اي حد من الساده المشاهدين دخل بس على صفحه IUCN واتفرج قد ايه في معلومات عن النظم البيئيه وعن التنوع البيولوجي وعن الكلايمت تشينج وعن فقدان المياه وعن تلوث. احنا لو عدينا البنود مش هنخلص مش هنخلص. فيعني بس هو اللي انا ببساطه استراتيجيتنا في الاخر في الحفاظ على التنوع الحيوي او النظم البيئيه لابد ان يكون هدفها في الاخر رفاهيه الانسان. طيب احنا كلامنا كله كنا بنتكلم عن دور الدوله ودور الاتحاد، وطبعا الاتحاد فيه مسؤولين وعلماء زي ما سيادتك قلت، وكلنا بنتكلم في الهاي رانك او الرتب الكبيره. طب ايه مسؤوليه الناس اللي في الشارع؟ مسؤوليتي انا احمد شمس عادي جدا، انا احافظ على بيئتي وعلى دنيتي والكلام ده كله، لان ده برضه بيرد في الاخر بالتتابع على الدوله. الانسان لابد ان هو يعني ده حتى في ديننا. يعني خلينا ابتدي لك من بتاع ديننا، هو يدعونا للنظافه دايما، ان انا اكون احافظ على بيئتي، احافظ على المجتمع اللي انا عايش فيه. انا محتاج ان انا المكان اللي انا اكون فيه بحافظ على بيئتي وعلى الانواع اللي موجوده وما اصطادش بطريقه جائره. يعني انا برضو موضوع الصيد ده محتاجين نقف جنب منه. هو مش صيد بس سيادتك، هو رش الميه في الشوارع، قيم مخلفات الزباله في النيل، كل الحاجات دي لابد بقى نقف عندها ونغير من سلوكياتنا. صح. لان هو دي البدايه، ان انا ابتدي بنفسي، انا ماليش دعوه بغيري وابتدي بنفسي، هو ده اللي هيغير الجميع. صح. الجزء المجتمع، ما هو احنا بقول المجتمع، ما المجتمع انا وانت وفلان وفلان، فبالتالي لازم المجتمع كله يتعاون في هدف الحفاظ على التنوع الحيوي وتنوع البيئه. دكتور هاني شكرا جدا جدا يا فندم، وشرفت بسيادتك. شكرا جزيلا على الاستضافه الكريمه. خلصت معكم حياتكم النهارده مع الدكتور هاني وعن البيئه وعن الطبيعه، وكلامنا جد جدا. انتوا لو دخلتوا على السوشيال ميديا في اي حته او على اليوتيوب كتبت بس التغيرات المناخيه هتلاقي تقريبا اكتر من 1 مليون او 2 مليون فيديو للسنه دي بس لتغيرات عنيفه جدا في مناطق متعدده. كده خلصت معاكم حياتكم النهارده برنامجكم مع الناس. استنونا حلقه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.